اهلا وسهلا بكم متتابعين ومتتبعات الاوفياء القناه. كنتمنى لا فيديو ديالي ما يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم بمناسبه دخل البرد، فصل الشتاء، انا غادي نجيب لكم واحد الوصفه اللي معتمده عندي. تقريبا يوميا كل ليله كنديرها باش تبعد على الافراد العائله ديالي البرد او الكحه او السعال. كتدفي شويه في هذا الفصل، بالخصوص هاد الايام راه تقلب الجو، مره صاد مره برد. المهم هذه كتنفع مزيان في هاد الوقيته، وكذلك كتنفع حتى المراه المرضع، كتساعد بزاف في الاضرار الحليب، وحتى اللي كتكون المرأة اللي كتكون باغا تحمل حتى هي كيساعدها حيت كيسخن حيت كاين واحد المكون هو الحب رشاد كيساعد البويضات، كثرة البويضات. ندوز دابا طريقة التحضير. هذه البنات الوصفة حريزية 100%، كيديروها الولاد حريز بزاف، وبالخصوص ملي كتولد المراه اللي كتكون حامله كتولي مرضع، كيديروا ليها هاد الوصفه تقريبا يوميا يعني في الصباح وفي الليل، او لا غير مره في النهار على حساب كل وحده واستطاعتها ديالها. وكيديروا زعما باش دير لهم حتى الحليب بكثره، بالخصوص ولاد حريص العروبيات عندهم البقر وعندهم كذلك البيض البلدي، كتجيهم ساهله، كيشريو غير حب رشاد وشويه المساخن. ندوزو دابا طريقه التحضير. هنا عندي الحليب على حساب الكميه ديال كل وحده. كل اللي بغا دير ايطرو، نص ايطرو، رابعه، كل وحده ربع ايطرو، زعما كل وحده والاستطاعه ديالها. واخا تقدري ديري حتى كيس ماشي مشكل. هنا عندي جوج بيضات. البيض البنات على حسب الرغبه، هو من الاحسن يكون بلدي، ولكن الا كان رومي عادي ماشي مشكل. المهم هو هاد التوابل. البيض عندي جوج بيضات والحليب. بالنسبه للتوابل عندي هنا كميه من حب رشاد كيف ما كتشوفوا، من بعد ما نقيته مزيان. هنا شويه الملحه، شويه البزار، سكينجبير، وراس معلقه ديال المساخ. ندوزو دابا طريقه التحضير. هنا في الكاسرول ندير الحليب، ندير الكميه كامله، غادي نحطهم فوق البوطه. في هذا الاثناء غادي نضيف توابل وحب رشاد. وتيقوني البنات هذه وصفه من وصفات لزياده حتى الوزن، الا داومتوا عليها يوميا كديروه كل نهار غادي تلاحظوا زياده الوزن، وبالخصوص المناطق الانثويه. هذه الوصفه عندها العديد من المزايا صراحه. انا من الوصفات اللي كتعجبوني صراحه. دابا غادي نتسنى حتى يغلى واحد شويه، عاد غادي نضيف البيض. ما كنديروش الحليب بارد حتى كنشوف واحد الطبقه ديال الكشكوشه هنايا، عاد كنفقص البيض حيت البيض بزاف كيطيب صراحه. منها كتسخن الصدر، منها كتسخن حتى الرحم، كتساعد وحده على الولاده ولا الانجاب، كتساعد على الاضرار الحليب، كتساعد على زياده الوزن، كتساعد على بزاف الحوايج. هذه وصفه من وصفات ولاد حريز اللي معتمده عندهم في هذا الفصل، وكاين اللي كتعجبو كيديرها حتى في فصل الصيف صراحه. حتى انا كنديرها حتى في فصل الصيف
اولا الربيع اولا اي فصل كنديرها. وغير في الصيف كندير مره في السيمانه، وما كنديرش المساخن حيت المساخن كيدوخ واحد شويه. في هاد الاثناء راني غنضيف البيض. وغادي نبقى نستمر في التحريك. نشوفوا البنات لا ينطيب لينا البيض صافي، وغادي نطفي له. كنحط هكا كل واحد شويه البيض، عاد كنحط الحليب باش كلشي ياخد البيض. كندير معلقه هنايا في كل كاس باش كلشي ياخد البيض. وهذا هو الشكل النهائي. نتمنى لا فيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش ديروا لي لايك وتابونوا معايا في القناه. مرحبا بكم.